باهي ديبولار سي البارتي 3 اخر بارتي في الكور هذايا. باهي بعد ما عرفنا كيفاش نعملوا ليكواسيون ديفيرونسييل، كيفاش نعملوا الفيريفيكاسيون نتاعها، عرفنا الديبولار سي، عرفنا الكوندنساتور مناش يتكون، حفظنا لي فورمول اللي حشتنا بيهم، كل شيء. تو باش نتعدوا لاخر حاجه اللي هي تخسج نتاع لي كورب. تو انا على السيلوسكوب كي نحب نشوف طونسيون او بورن دو كوندنساتور او بورن دو جينيراتور، اش باش نعمل؟ كيفاش باش نعمل المونتاج نتاعي؟ نجيب ما بيناتهم هما الزوز، نركب الماس ونجي بحذا الكوندنساتور نركب الفوا 1 وبحذا الجينيراتور باش نركب الفوا 2. هوني لو سوليسكوب باش يعمل لي باش يصور لي طونسيون من الماس للفوا، معناها او بورن دو كوندنساتور باش يصورها لي من الماس للفوا 1 و بورن دو جينيراتور من الماس للفوا 2. نحسب روحي توا سي بون، عملت المونتاج نتاعي. باش نشوف توا لو سوليسكوب هذايا باش يعطيني. باش نشوف لي دو كورب هذوما. عندنا الكورب الزرقاء والكورب الخضراء. الكورب الزرقاء كوريسبون للطونسيون بورن دي جينيراتور، خاطر هو جينيراتور دو طونسيون يعطينا طونسيون كونستانت. نشوفوا اني مره عندها فالور ماكسيمال اللي هو الاو نتاعها، ومره باش تهبط لي للزيرو. ونشوف ان الكورب الخضراء اللي هي دو لا شارج هاني قاعده تطلع، معناها هو كان زيرو في الاول قاعد يطلع، باش تقعد تطلع للي توصل في وقت معين توصل تولي كونفوندو على الكورب نتاع الجينيراتور. هوني عندي الكورب الخضراء تونسيون يو سي تمثل لي، والكورب الزرقاء تمثل لي تونسيون يو جي. هوني كي تولي هي كونفوندو على الكورب نتاع الجينيراتور، وقتها تولي كوندنساتور بالنسبه لي انا تشارج 100%، وفي الديشارج دو لا كوندنساتور باش تقعد تهبط حتى اللي توصل في وقت معين تولي كونفوندو على الاو جي. كيف نلاحظوا ان البارتي هذيك تقعد تتعاود لي برشا مرات، دونك البارتي هذيك بالنسبه لي هي البريود. توا كيفاش نحب نرسم لي كورب؟ عندي انا الاو سي في الشارج نتاع الكوندنساتور تكتب لي سو لا فورم او فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور ار سي. عطيتها لكم المره اللي فاتت. يكفي اني نمشي نشوف اتي ايكال 0 سكوند في الاول منين تبدا الكورب. كي نعاود تي بالزيرو اش باش تجيني انا؟ exponentielle 0 اللي هو 1. donc 1 moins 1 ça fait 0. 0 fois E تعطينا 0 فولت. donc الكوندنساتور متاعي هوني الكورب au cours de la charge باش تبدا لي من 0 فولت وتبدا تطلع. ومن بعد نمشي نحسب اليو سي وقت اللي هي بتمشي للانفيني، وقت اللي الوقت يمشي ويزيد. دونك نعوض بالانفيني باش تجيني 0. 1 moins 0 ça fait 1. 1 fois E تعطينا E فولت. au cours de la décharge توا عندي E C تكتب سو لا فورم E exponentielle moins T sur RC. كيف نمشي نحسب T égale 0 باش تجيني exponentielle 0 1 fois E تعطينا E فولت، ووقت الطون يمشي للانفيني باش تجيني اكسبونونسيال لانفيني اللي هي 0 فوا او تعطينا 0 فولت. دونك عرفت لي كورب نتاعي منين يبدو وين يوفوا. دونك هاني باش نبدا من 0 نقعد نطلع حتى اللي نوصل للاو وقت اللي الوقت يمشي ويطلع. نشوفوا اني هوني الكورب نتاعي قاعده تمشي وتطلع. دونك البارتي هذه باش نولي نسميها ريجيم ترانزيتوار، وقت الكورب تمشي وتطلع. وعندي كان نخلي جينيراتور بيريود باش تقعد لي الاو الفوق au borne de condensateur تقعد لي constante. donc اليو سي تقعد لي égal E فولت كي نخلي الجينيراتور بيريود. دونك هذيك وقت اللي تكون الاو كونستانت تقعد هذيك نسموه ريجيم بيرمانون. باش يصير فيه الريجيم بيرمانون هذايا الاي باش تولي égal 0 بالنسبه لي انا. وكيف في الديشارج دو كوندنساتور باش تقعد تهبط هذيك الريجيم ترانزيتوار نتاعي. وقت اللي توصل للزيرو تولي يولي كونفوندو لي دو كورب، وقتها نحكي على الريجيم بيرمانون. توا هي الكونستانت دو طون كيفاش نلقوها؟ حكينا عليها في اول بارتي اول ما بدينا وقلنا هي راهو الوقت اللي يستحقوا الكوندنساتور يا اما باش يتشارج 36% ولا باش يشارجي 37%. وقتها قلت لكم اني نجم نلقاو 3 ميثود. الميثود اللي عطيتها لكم اللي هي بالكالكول ار فوا سي، عندك الريزيستانس وعندك الكاباسيتي تضربهم في بعضها. الميثود توا عندنا دو ميثود بالجرافيك. الميثود الاولانيه هي طونجونت ا لوريجين. كيفاش هذه؟ نجي اول حاجه نرسم للسمبتوت اللي تحاذي الكورب اللي هي باش تكون لي ان او. نرسم الطونجونت ا لوريجين نتاعي تبدا من الزيرو باش نلقاها تتقاطع في نقطه. نعمل بروجيكسيون نتاعها على لاكس دو تي نلقاها تجيني 10 سكوند. الميثود هذه راهي ماهيش بريسيز خاطر نجم نلقوا برشا بوانات. الميثود اللي بعدها هي 0.63 او. كيفاش هذه؟ منين جبتها؟ تو احنا اتي ايكال تو
Ben, عندنا ال UC تتكتب sous la forme E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur RC. كي نعوض ال T بالتو باش تجيني exponentielle moins 1. ما هي RC هي التو. Donc exponentielle moins 1 كي تحسبها بالكالكولاتريس هنا ثم بوطون في الكالكولاتريس اسمه ln. تعمل دوزيام فونكسيون تكليك عليه باش تجيك 0.36. تنحي 1 moins 37 باش تجيك 0.63 تضربها في ال E. تمشي انت تبدا عندك ال E اللي هي 12 فولت تضربها في 0.63 وتشوفها وانت تقاطع مع الكورب وتهبط تلقى الطون تاعك تعمل بروجيكسيون على لاكس دو طون. وكيف كيف في الديشارج نعملوا لاسامبتوت نرسموا الطونجون تتقاطع في نقطة معينة هذيك هي بالنسبة لي أنا التو. وهوني بالميثود اللي بعدها ماهيش بالزيرو 63 تولينا بالزيرو 37. علاش احنا عندنا اتيجل تو باش تولي لي اكسبونونسيال موان 1 اللي هي 0.37 دونك 0.37 او تمشي تضرب ال في 0.37 شوف وانت تقاطع مع الكورب تعمل بروجيكسيون تاعك على لاكس دو تي تلقى الطون تاعك. هذا كيفاش نطلعوا الكونستانت دو طون. وفي الجرافيك ننصحك ديما تخدم بالزيرو يا اما 0.63 او والا 0.37 او.